Belle comme l'Algérie vue du ciel. Élevé à la haine, la miseria m'a rendu opérationnel. Trouve pas le sommeil, livré à moi-même comme un micro au milieu des œuvres internationales. انا ماك تشوف فيا راني داير ندير في الرياضة، ما رفتش معايا الصرف يطيح لي. ما رفتش معايا الصرف يطيح لي، كنت نجري انا. راني مريحين مع المدامات هما يعطوكم. قول لها العيد الحب. السلام عليكم. كي راكم دايرين عرب الفيسبوك؟ مدارين نقصرو غير في يوتيوب شوية تاع نديرو ال live هكا في يوتيوب. كي نكون هنا في ال jardin هذا وندير شوية تاع رياضة. ايوا نعطوها للدار، خبطوها تدويشه، صلوا المغرب. فاطمة جاردن، ها راه كبسول تاع الزمن، تراموي. رانا في ال jardin، حياة calme، دنيا هانية، سما صافية، عصافير وتزقزق، والعيد الحب قرب. جنان بايلك مليكة واختي، جنان بايلك مين كان جنان بايلك؟ هذه قليل يعرف جنان بايلك. حسراه يا هشام مليكة. السلام عليكم زمري، كراك اختي؟ كراها دايرة الالمان. السلام عليكم بالعباس، يا بالعباس 3 سنين ما شفتهاش. راكي تحوسي معانا زمري sans visa، راك تحوسي اختي وين تبغي ندوك، غير يقولوا لنا وين تبغي حنا ندوك اختي. ça va شوية؟ جو مازال يبيع الحامي ما نعرفهاش. مازال البرد، يا مازال البرد الحية اليوم. صح حنا ça va، داك الجديد راح، هادوك راهم يسوفرو، هادوك مساكن اللي يبيعوا الفلاحة داك الجليد. الشهر فوتنا تاع الجليد ما شاء الله. المهم ربي يعطي على حساب القلوب، الواحد وربي يعطي على حساب القلب، على حساب قلبه. المهم هذه غادي نقصر معكم شوية انا، هذا وين كملت نعطيها. علاش دينا live 2 دقائق وتقطع؟ البارح live تاع كاياسون دقيقتين واه نيشان. هذه كنت غادي نصلي زمري، هذه كنت غادي نصلي المغرب، ومن تما كنت غادي نعطيها عند الفرونجا بعد l'hôpital، بعد كنت ندير لها واحد نيشان. وهادي في ال live يجي تاع دقيقة 2 دقائق، يجي حلو على تاع 18 دقيقة. بصح في اليوتيوب رانا بارطاجيو معاكم، في اليوتيوب رانا بارطاجيو معاكم. واش متهلين فيها وراه مسامحين، راه بالك راها شوية مليكة على اللي كانت، mais راها شوية، راهم دايرين les agents هنا وكلش، راه شوية الحية متهلين فيها، كانت سامحين فيها. Ça va رانا نجي نديرو فيها انا sport وكاع، رانا غاية spécial. اليوتيوب ما راهش يطلع لي ال live، لا si cliquer في ديك la cloche هذيك notification، كي نكون live تخرج لك، cliquer في هذيك la cloche هذيك تخرج لك. اسمح لي ايوا نخرجوا عند ال jardin عند الحضري. صح دروك نشوف واه vérifier ديك تاع الانجليزية اللي راهم دايرينها، هذيك la cloche هذيك يوتيوب ثاني كهبل كاع. La dernière fois درت واحد la vidéo في طوبة قاعد عليا droit d'auteur. واش ما droit d'auteur؟ Droit d'auteur تاع قران. داك يوتيوب كاع هبل خسر. حي الله يحفظك، عاونك خير صحيت. الشاشة زينين هنايا. هنا كي تبغي دير رياضة يقول لك تدخل normal. فيها نادرة في افريقيا. امين خويا نيشان، شنو نبين لك يا صاحبي امين؟ هذه بناوها كور، هذه الشجر هادو وقت النصارى. امين كي راك خويا؟ لا الدخلة ب 5000، غير اللي ب 5000 اللي يدير الرياضة ما يخلصوش عليه. كي تدخل تقول، كي تجي داخل تقول لها راني غادي ندير الرياضة، يقول لك روح. تاع الاخرين ب 5000، جرده 5000. بس خير، الله يحفظك امين. سلموا عليك امين. الخطرة الجاية كي تجي خاي نتلاقوا، ما نتلاقوش بال rendez-vous. كي تجي راك تعرف المضرب. فوتوكم شوية السلاسي. السلامسي مش عليهم يلعبوا فيه ولا حبسوه، ودايرين tapis هنا ودايرين، شوف بوط الله. هاي السلامسي، السلامسي كنا نلعبوا les matchs هنايا. كاين اللي عمره ما دخل السلامسي هنايا و jamais شاف ال Garden، bâtiment Garden في ظهره. هاي consulat تاع المغرب، هذه هي السلامسي. راني قريب ود البلاد شاب. اروحي مرحبا بك، نهار اللي تجي كونتاكتينا زمري. اروحي اختي تعشي عندي في الدار. جيبي البز وروحي اختي، مرحبا بك. المهم خوتنا، السلام عليكم كاع، دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم، تهلونا في رواحكم. ارواحي روحي اختي، ولا غير روحي كما قال لك بالقلب صافي، كي عاقلة هضرت معاك المدام. روحي اختي مرحبا بك، ولا غير روحي اختي تعشي عندي بعد. هاي السلام عليكم، تهلاو في رواحكم.